هذا انا نديرها في الطوموبيل راه بادي ديرها الوجوه الجديده والناس ساخطه. الوجوه القديمه هذا واقع، هذا راه واقع اللي كتقول، والناس راه متفقه صافي، الناس باغيه وجوه جديده فهمتي. هذا واقع اللي كتقول ماشي. المهم نسالي هذا التليفون بيناتنا نجيو مع هذا هو حسن. مرحبا. شكرا سي فهمي، شكرا، تحياتي. صبروا معنا شويه غير على ما يطلعوا الاخوان نبداو في المباشر ان شاء الله. تحياتي السي عدنان مجاهد، تحيه نضاليه السي الصرغيني. سي الزبير، سي ياسين تحياتي، حفظك الله ورعاك. بسم الله الرحمن الرحيم. المهم غنبدا المباشر لانه راه غيبقى في السي رشيد الشيخ تحياتي، الكاتب الوطني للسينمائيين مهني السينما، وتحيه للسي المهدي وفندق بالي مدينه، تحيه للاخوان. هذا اللايف لا بد غيبقى مسجل، وبالتالي تحيه للعائشه السي زهير الحوتي تحياتي، ونحييك من مدينه فاس والسي زهير بن سنغافوره، ممثلون بسنغافوره ولله الحمد. الناس ديال فاس اللي مشرفين مدينه فاس خارج ارض الوطن، واللي خدامين في الخفاء، الله يسهل عليهم. السي مجاهد، مولاي الحسن اقناو، رئيس جماعه إداو غنيديف تحياتي، نفتخر ونعتز بكم. لا فاطمه، السي قديري تحياتي كذلك، السي العالمي تحيه. علاش قلت نبداو؟ لانه السي هشام تحيه نضاليه، تحيه لجميع موظفي جماعه فاس ومن خلالك. السي الزبير تحيه لك، وتحيه للاخوان في قطاع اوزون النظافه، السي بيوت كذلك، هادو كلهم الحمد لله جنود الخفاء ديال الاتحاد العام. والسي المهدي دائما في القمه، وانتم بكم دائما في القمه، ودائما بالقمه ان شاء الله، في القمه بكم. سي التازيو، سي محمد تحيه للمدربين الرياضيين والقاعات الخاصه، اللي قطاع اللي افتخر به واعتز به، وكنا من الناس. السي ليني بوعي محمد تحيه كذلك. حتى باش ما يدينيش الوقت في التحيات، ولكني غنخصص واحد 5 دقائق نحييو الاخوان كاملين اللي حاضرين معنا. السي درويش كاتب الاخ الاقليمي ديال الشباب الشغيله تحياتي، ونعتزوا بشباب الاتحاد العام، شباب الاتحاد العام اينما حلوا ارتحلوا. وتحيه من هذا المنبر، من هذا المباشر، الاخ هشام حارب، السي محمد القادري، هشام حارب، تحيه السي غنمات وتجار سوق الجمله من خلالك، والمكتب النقابي وجمعيه التجار كذلك المنضوي تحت لواء الاتحاد العام للشغالين بفاس. قلت سي هشام حارب الكاتب الوطني ديال الشبيبه الشغيله. اليوم كما بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على سيدنا محمد اشرف المخلوقات وعلى اله وصحبه اجمعين. تحيه السي طارق. كما قلت بان مرغم اخاك لا بطل، انا غنحاول ما نطولش في هذا اللايف. السي غرايبي كذلك،
السي عدنان البرتالو، تحيه للمكتب النقابي لفندق وليلي المنضوي تحت لواء الاتحاد العام الشغالين قصر المدينه. نحييكم ونحيي جميع المناضلين والمناضلات الذين اعتز بهم وافتخر بهم في قصر المدينه المنضوي تحت لواء الاتحاد العام الشغالين. سي صابر، تحيه للمستخدمي ومهني المقاهي، ما شاء الله لا قوه الا بالله، قطاعات كثيره ولله الحمد. نفتخر بكم كذلك السي هشام الرحالي، السي رشيد الرحالي، السي نجيب عبد الحق، وقطاع اوزون فاس جوج. تحيه للسي ابو فاضل الاخ ديالي خالد، تحيه للسي رشيد الرحالي، وقطاع السياحه الاقليمي السي قادري كذلك. اليوم كما قلنا انا راني سنحاول نطول شويه في التحيه وتحيه وسي بوجنان، تحيه كذلك اخي. تنحاول نطول على ما يتجمعوا الاخوان. السي عبد الله مبتسم، السي زبيده، تحياتي، تحيه للاخوان كاملين. اليوم مرغم اخاك لا بطل كما قلت. اليوم السي محمد شابط، تحياتي، راه حتى هو حاضر معنا، ومرحبا بكم، مرحبا بالجميع. يسمعوا واحد الكلام اللي كان ولا بد اننا نقولوه. السي حمزه ابن اختي العزيز، حفظك الله، افتخر بك واعتز. السي هشام كذلك، السي هشام السد المنيع ديال الاتحاد العام. السي فريد، السي اكرم، لبنى، تحيه. لا تحيه السي نجيب. اليوم كما قلت مرغم اخاك لا بطل، لانه كان عندي واحد السبب مقنع انني ندير هذا المباشر لانه اصبحنا في مدينه فاس نعاني ما نعانيه. اولا غادي نتكلم على مجموعه ديال النقاط، اهمها النقطه الاهميه اللي لاحظنا بانه يا اما فيها مزايدات يا اما فيها كلام معقول. الا غنهضروا على المزايدات انا غنهضر عليهم، ولا غنهضروا على الكلام معقول انا غنهضر على الكلام معقول اللي هما الباركينغات، باش ما يقولوش الاخوان في العداله والتنميه اننا بغينا نركبوا على هذه الموجه او نركبوا على هذا سميتو. غادي نهضر غير منطقيا، وغادي نهضر في اطار ما يخوله القانون لنا كنقابه. حنا بالنسبه لنا الاخوان في مدينه فاس، الكل كيعرف بانه مدينه فاس تعاني الكساد، تعاني ما تعانيه من ضائقه اقتصاديه كارثيه، تعاني ما تعانيه من البطاله، تعاني ما تعانيه من الاجرام، تعاني ما تعانيه بفعل جائحه كورونا. وبالتالي تكالبت علينا جميع الظروف وجعلت من مدينه فاس مثال يحتذى به او مثال يقتدى به لمدينه منكوبه. وهذا كلام ما يمكنلوش شي واحد يناقشه بتاتا الا الاخوان اللي كيسيروا المجلس البلدي. والكل كيعرف الناس اللي كيسيروا المجلس البلدي، وكنحترموهم لان كنحترموهم كناس كيسيروا، كنحترموهم كاخوان ديالنا في حزب العداله والتنميه، كنحترموهم كسياسيين، كنحترموهم كناس انتخبوهم الناس، يعني داروا فيهم الثقه لانهم جاوا في واحد الظرفيه معينه والكل كيعرفها. جاوا في واحد الظرفيه ديال يعني البلاد كانت هايجه، وكان الربيع العربي، وكان الناس باغيه دير واحد التصويت عقابي للمجلس السابق، وبالتالي كانت جميع الظروف مواتيه ان هاد الاخوان ياخذوا الصداره وياخذوا الاغلبيه، وبالتالي يتحكموا في الاعناق ديال المغاربه، ويتحكموا كذلك في الارزاق ديال المغاربه، ويتحكموا في المصير ديال المغاربه للاسف. وبالتالي ما غاديش نقول بانهم ناس يعني اكراهات او ظروف اللي جعلتهم ما يكونوش في المستوى في التسيير او في الحكومه، لانه جميع ادوات وجميع الظروف تعطاتهم، كانت لديهم اغلبيه سواء في الجماعات اللي كيسيروها، سواء في البرلمان، سواء يعني كانوا كيشرعوا وكانوا كينصبوا وكانوا كيديروا جميع الامور اللي تخول لهم انه اي حاجه الان وصلت لها البلاد فبسببهم. علاش؟ لانه اولا رؤساء الحكومه اللي دازوا كاملين حتى شي واحد ما تعطاتو الصلاحيه كي تعطات السي بن كيران والسي العثماني.
وبالتالي خداو واحد الصلاحيه لم يكونوا اهلا لها واستعملوها في امور اللي هي تخص مريديهم وتخص من يواليهم. من ناحيه حنا كنهضروا دابا في مدينه فاس، ان مدينه فاس من يوم اللي تسلمت العداله والتنميه هاد الجماعه وتسلمت السير ديالها، اثبتت وبجداره واستحقاق على انها بعيده كل البعد عن التسيير ديال الجماعه والتسيير الجماعي، يعني بجميع الامور ديالو، سواء الاداريه سواء في التواصل مع الناس او المواطنين، وسواء مع مجموعه ديال الامور والملفات التي تهم مدينه فاس. الاخوان في العداله والتنميه كان لديهم نقص في التسيير ولديهم نقص في الخبره انهم يسيروا. ومن ضمن الملفات التي اسالت المداد في الايام الاخيره هو مشكل ديال لي باركينغ. مشكل ديال باركينغ مدينه فاس وصلت لواحد المستوى كما قلت ديال وصلت للحضيض، ولقينا انه هي وصلت للحضيض، ولقينا ان المجلس البلدي يغرد خارج السرب. يعني الناس كتقلب ما تاكل، الناس كتقلب على الخدمه، الناس كتقلب على الامان وكتقلب على الامور اللي كتهم الحياه اليوميه ديالها. وجا واحد القرار اللي هو مفاجئ، وجا واحد الاقتراح، وجا واحد المشروع اللي بغينا نسميوه مشروع ديال المواقف السيارات، اللي المستوى ديالو عالي على مدينه فاس، مستوى ما يمكنناش نخدموا هذا المشروع مع مدينه فاس اللي كتنخرها البطاله، كينخرها التهميش، سميتو هذه الوحدات الصناعيه مسدوده، الوحدات الانتاجيه مسدوده. كاين مجموعه ديال الامور كتجعل بان هذا المشروع اللي شافوه الاخوان انه المدينه الذكيه وانه هو كذلك مشروع ذكي لا يتناسب مع مدينه فاس. يمكن له يتناسب مع مدينه طنجه، يمكن له يتناسب مع مدينه الدار البيضاء، يمكن له يتناسب مع مدينه الرباط اللي فاتونا ما عرفت نقول ب 50 سنه ولا ما عرفت الان، وما يتناسبش مع مدينه فاس، لان حتى القدره الشرائيه ديال المواطن الفاسي مزيره، حتى بالنسبه للتجهيزات او لي زانفراستركتور ما كايناش. اللي بغى يشوف شنو كاين يمشي لشارع محمد الخامس. شارع محمد الخامس يعني لو سونتر فيل ديال مدينه فاس، تدخل له تبكي، تجيك البكيه، تمشي ما نوصلوش للاحياء الهامشيه، ما نتكلموش على الاحياء الهامشيه، غنتكلموا على سونتر فيل، يعني الصوره ديال مدينه فاس، الصوره ديال المدينه العلميه، الصوره ديال مدينه 12 القرن. يؤسف لها ويؤسف للحاله اللي وصلت لها. قال لي شي واحد كنت حشمان، حشمان انا حشمان، وشنو كندير دابا؟ وكان ما كنتش حشمان كاع ما نهضرش، راه حشمان. وحشمان انني نهضر مع بحالكم، لان الامثال ديالكم اللي خلاو هذه المدينه هكا. ما عندي ما ندير، الغالب الله انني الغيره ديالي كتجعلني نهضر، ما عندي ما ندير. والا عندك ما تقول انت قول، وما كاينش اللي يحيد لك، حنا نتصنتوا لك ودوي وتكلم. لاحظت بانه مجموعه الاخوان كانت كتقول علاش الاحزاب ما تخرجش تحتج على هذا المشروع. المشروع ما يمكنش الاحزاب تخرج تحتج عليه، لانه حتى في العرف السياسي نحترم قرارات ديال مجالس اخرى، ننتقدوا، نقوموا بالمعارضه. وهذه هي النقطه اللي انا غادي نهضر عليها، نقوموا بالمعارضه. انا كنزيد ناكد بانه حزب الاستقلال كان ضد هذه النقطه، انا كناكدها للاخوان اللي كان كيتسحبهم بان حزب الاستقلال كان مع هذه النقطه. حزب الاستقلال كان في المعارضه ديال هذه النقطه، مع العلم بانه الحيثيات ما عنديش، ما نقدرش ندخل في التفاصيل. هو حزب الاستقلال كان ضد هذه النقطه، ضد هذه النقطه نعم، ولكن راه ما غيمكنناش يخرج الحزب يحتج على حزب واحد اخر تيسير ويغوت في الزنقه ويقول راه حنا ضد هذا الشيء. لا، لانه كاين واحد العرف، كاين واحد الطريقه باش كيتعامل الاحزاب في التسيير والاحزاب اللي في المعارضه، لان مكان المعارضه الاحزاب هو الدورات، هو ايقاف او الوقوف ضد اي مشروع او ضد اي نقطه. ولكن كاينين اناس اللي عندهم الحق يحتجوا، كاين ناس، كاين نقابات، كاين مجموعه من النقابات اللي عندها هاد الفئه في النقابه وعندها الحق انها تهضر
عليهم، لانه خصها تهضر عليهم، لان راه واحد الفئه كبيره غادي تتشرد، وحنا المدينه مشرده ونزيدوا مدينه اخرى نشردوها، الالاف او المئات اللي الان غيتشردوا بهذا القرار. وهذا القرار كنت كنظن بانه كان يجدر برئيس المجلس البلدي انه يشوف من حال المدينه، ما شفتيش من حال المدينه، شوف من حال مواليها، ما شفتيش من حال المرفحين، شوف من حال المسكين. المهم ليسونسيال انه يحسوا بك الناس بانك كرئيس مجلس بلدي، واحترمك، وكانت لي معك جلسه، واحترموا اراء ديالك والتوجهات ديالك والنقاش ديالك. بالنسبه لنا حنا التساؤل اللي كيتسائلوا حنا كنقابه، ما نهضروا معك كنقابه، التساؤل هي واش ما شفتيش من حال هذا المسكين، ما شفتيش من حال الناس لي باركينغ، ما شفتيش من حال هاد الناس اللي تالي فيهم غادي يكون كيعول واحد الاسره فيها 3 أو 4 الناس، ضربها في العدد ديال الحراس شحال عطاو، مع العلم انني انا معكم في تنظيم هذا القطاع، لانه هناك من يسترزق من هذا القطاع. انا معكم، انا اقولها بشجاعه، انا معكم ان هذا القطاع خصو يتقاد، لان شحال من واحد تغنى من هذا القطاع، شحال من واحد ما كيعطيش الحقوق او الواجبات المستحقات ديال داك الباركينغ للجماعه، وبالتالي كيضيع مجموعه المبالغ على الجماعه، وهو كيزيد غير يتنفخ. ولا داعي لذكر الاسماء، لانه كاينين الناس اللي كنعرفوهم وراهم عارفين انه هذا الشيء خصو يتنظم. ولكني وماشي من مع احترامي لكم، راه حنا تنقولوها من الطياره، خصنا نمشيو ايطاب بار ايطاب. مدينه فاس رجعات كقريه، وبويسكو قريه ما يمكنناش نمشيو ندخلوا لها التكنولوجيا بهذه السرعه كامله، وندخلوا بهذا المشروع ولا بهذا القرار بهذا يعني هذا اندفاع وهذا واحد الحماس تعطى في هذا القرار ولا في هذا المشروع اللي حنا مازال ما وصلنالوش. مازال ما كاينينش الناس كلهم عندهم سمارت فون، مازال ما كاينينش الناس يمكن لهم يبداو يخلصوا بار انترنت ولا شنو، كاين مسكين اللي مازال ما تيعرفش يدخل له، كاين. حنا بالنسبه لينا مدينه فاس تحتاج لمشاريع اللي يكون التنزيل ديالها على ارض الواقع، وتكون كتستهدف الطبقه الضعيفه، تكون كتستهدف الطبقه المستضعفه، تكون كتستهدف الفقراء، لان الفقراء في مدينه فاس كثروا، وما كانوا نظرا مجموعه الظروف يمكن غندخلوا فيها والتفاصيل، ودابا كثروا بزاف، لانه كما قلت تسدات مصانع وتسدات وحدات وتسدات مجموعه ديال الامور، وما شاء ربك فعل. جات كورونا زادت كملات على شنو كاين. وبالتالي انا هذه قوس فتحته على لي باركينغ وذكرت فيه على لي باركينغ، لانه لي باركينغ واحد الناس في واحد فئه وفي واحد الشريحه كبيره ديال المجتمع الفاسي، واللي كتسترزق وكتاكل طرف الخبز وعندها لقمه العيش في ذاك الباركينغ. وكان اجدر بنا اننا نهضروا عليها، لان الا ما هضرناش عليها سنصبح متواطئين، وما يمكنش باي حال من الاحوال. وما عندنا الحمد لله ما كنسيروا ما حتى حاجه، عندنا نقابه تندافعوا فيها على حقوق الناس، تندافعوا فيها على المطالب الناس. نجحنا ربي اللي غادي يجازينا والمناضلين ديالنا، وما نجحناش الله يسامح علينا، ضرينا شي واحد عن قصد او عن غير قصد يسامح لنا، ولكن حنا كنقوموا بالواجب ديالنا. ومن الواجب ديالنا كفاسيين من مواليد مدينه فاس ومن الناس اللي ترعرعوا في هذه المدينه، انه الغيره ديالنا توصلنا اننا نهضروا على هاد الناس. ما نقدروش ما نهضروش على هاد الناس، ما نقدروش باي حال من الاحوال اننا نتغاضوا على هذا الموضوع ونقولوا دايز ماشي شغلنا دبروا الرسول. ولكن اتمنى ان يكون الدفاع ديالنا على العمال والمستخدمين ديال لي باركينغ، ماشي على الشركات اللي ما تتخلصش المستحقات ديالها للجماعه. انا ضد واحد السيد كيستافد من واحد المشروع او من واحد الحاجه ديال الجماعه وما يعطيهاش فلوسها، خصو يعطيها فلوسها. وبالتالي حنا هنا ندافع على الاجراء والشغيله ديال لي باركينغ فقط، كندافعوا عليهم لان كياكلوا طرف الخبز من تما. اما غادي تقول لي واحد السيد
ندافعوا عليه باش يبقى الفوضى في لي باركينغ، ويجي المراه يشنق عليها العساس، وتجي الراجل يسبق موراه، العامل كيسبق وهو ما تيعطيش حتى الفلوس للجماعه والمستحقات الجماعه. فكنظن بانه ماشي من الشيم ديالنا ومن الاخلاق ديالنا اننا ندافعوا على شي واحد خارج المنظومه القانون، يعني يعطي الواجبات اللي عليه ويلتزم بالامور ديالو القانونيه، وداك الساعه يمكن يلقانا حتى حنا حتى هو كندافعوا عليه. الان مدينه فاس ضاعت في واحد مجموعه المبالغ ماليه مهمه، ضاعت في الجماعه، في العهد السابق، وداعت دابا. ومن الامور اللي كانت نقاط في البرنامج الانتخابي ديال العداله والتنميه انها كانت كتنتقد انه اصحاب لي باركينغ ما كانش كيخلصوا الفوضى وهما طاحوا في نفس المشكل. وبالتالي مرارا وتكرارا تنقولوا نحاولوا ما امكن ننتقدوا الناس وننتقدوهم في واحد الحدود اللي نقدروا حنا ما نديروش دوك الاخطاء. اما الا غنوقعوا في نفس الاخطاء كنقول بانه من الافضل اننا نسكتوا احسن وما نديروهاش مطيه باش نطلعوا للتسيير. هاد التسيير طلعتي له، ها انت جالس فيه، ها انت ما عطيتيش لمدينه فاس الحق ديالها. اللي تنقول ما عطيتيهاش الحق ديالها لانه مدينه فاس الان رجعت كطلب غير حقها، ما بقاتش كطلب الزايد. والمصيبه الكارثه الكبيره انه هي ما لقاتش حقها ومازالين حنا كنضغطوا عليها، مازالين كنبركوا عليها. شنو بغيتيو تخرجوا من مدينه فاس؟ شنو بغيتيو تخرجوا من اهل مدينه فاس؟ شنو بغيتيو تخرجوا من الساكنه مدينه فاس؟ الله اعلم. نسال الله السلامه والعافيه. كورونا دات اللي دات، اللي سيروا داو اللي داو، المواطن الفاسق جيتيوه ما خليتيولوش مازال فين يتحرك مسكين. وبالتالي اتمنى ان يعاد النظر في هذا القرار ديال هاد لي باركينغ، وتشوفوا له شي حل، وتشوفوا له شي حل حتى مع المعارضه ديالكم اللي هي معارضه ديال حزب الاستقلال ديالنا، واللي كنتمنى انها تقوم بالدور ديالها لانها ما خصهاش تنسى شنو كانت كدير لها العداله والتنميه، لا في الدورات ولا في اي حاجه. راه الناس ديال العداله والتنميه كانوا ماشي كيخرجوا عينيهم وتيخرجوا القرون الا كانت شي حاجه كتناقش وباغي يدوزها المجلس. والان تنشوفوا غير السيد الرئيس، نعم السيد الرئيس، شكرا السيد الرئيس، حنا هذا الاحترام، ولكن قوم بالدور ديالك. وكان ناشد مفتش الحزب اللي هو رئيس الفريق الاستقلالي في مدينه فاس المعارضه يقوم بالدور ديالو. راه التاريخ يسجل عليك السي جواد، التاريخ يسجل عليك ان ناس مستشارين في العداله والتنميه كيكيلوا لكم السب والقذف والشتم في الفيسبوك وما كتقدوش تجاوبوهم، حرام وحشومه ان نائب رئيس يسبكوه وينعتكم بالشفاره وينعتكم بالفساد وينعتكم وما تقدروش تجاوبوه. هذا يثبت على انه كاين شي حاجه كيفابا. جاوبوا الشريف، تمثل حزب الاستقلال وكتمثل الصوره بحزب الاستقلال، وكيشرفنا انك تجاوبوا وكيشرفنا انك تعارضوا، ولا يشرفنا انك تخلي من ولا يمسح فينا رجليه، لانك عندك تاريخ السي جواد، تاريخ في حزب الاستقلال خص تبقى محافظ عليه. الله يجازيك بخير وتحافظوا عليه نتوما كمستشارين وكنواب وممثلين في حزب الاستقلال في الجماعه وفي المقاطعات. وبالتالي الدور ديالكم سيسجلوه عليكم التاريخ، وما تخليوش واحد اخر يهضر معاكم، ما تخليوش واحد اخر ينتقدكم، ما تخليوش واحد اخر يسبكم. ملي مسير شأن محلي يسبكم وما تجاوبوش، هذا في حد ذاته كيبين باننا كاين شي حاجه ماشي هي هذيك، كاين شي تواطؤ، كاين شي حاجه ماشي هي هذيك. خرجوا للعلن وقولوا للناس شنو كاين، وقولوا لهم هاد الناس حنا غنخليهم يديروا اللي بغاو، علما اننا حنا مازالين نرى ما يقع. انا غنلاقي نسد القوس ديال الباركينغ وندخل لحزب الاستقلال، علما ان الناس كلها الان تتابع ما يقع داخل حزب الاستقلال. حزب الاستقلال حزب عريق، حزب الاستقلال حزب الامه وعميد الاحزاب، ونعترف بها واللي بغى ونعمروا بها فمنا. علاش؟ لانه حزب لا يحتاج لمن يدعمه، حزب لا يحتاج لمن يقوم كي قال له بالدارجه يدير له دفيعه. حزب الاستقلال حزب قوي،
حزب اللي لسنوات خالت كان بجانب المواطن وكان بجانب الشعب المغربي. وكنظن بانه الاخطاء اللي كتوقع عندنا الناس، كاين اللي كيقول دوزتي وما دوزتي، ما عمر حزب الاستقلال سير في الحكومه لمده طويله بحال هاد الناس وكذا. حكومه عباس الفاسي راه كلشي كيعرف الفتره اللي دوزاتها وكانت من ازهى الفترات بغض النظر على داك المشكل اللي كيوجدوا ديال النجاة ما النجاة. ما يمكنناش حنا واحد دارت حكومه حوايج مزيونين وزادت لنا 600 درهم، جات حكومه من كيران دات لنا 600 وزادت لنا 400 وخلات لنا الديور، ونزيدوا كذلك انه نقولوا لا ما دارت لنا والو. دارت والشمس ما كتسقطاش بالغربال. وبالتالي السي جواد كنتمنى بانك توضع حد لهذا العبث اللي كاين في حزب الاستقلال في مدينه فاس. ما عمرنا خرجنا مرارا كنقولوا لك هذا الكلام وعاود غنخرجوا دابا خرجنا علنا ويتحملوا مسؤوليتي في الامور كامله اللي غادي يقول لها هذه الهضره ديالي. وكتعرفني بانه ما كيعطيني حتى شي واحد شي حاجه، كيعطيني غير سيدي ربي العاطي الله. واللي ينتقد واللي يسب واللي يقول شي حاجه ما تنتسوقولوش، لان تنقول له خرج لي مباشره. انا كنبغي اللي يخرج لي مباشره يكون قاد بكلامه. المدينه فاس السي جواد حزب الاستقلال راك بديتي كتجعلو انه يعيش واحد الفتره وواحد الحاله اللي ماشي ديالنا، ماشي دوجهنا وماشي دوجهكم وماشي من وجه الاخ الامين العام الدكتور نزار البركه اللي كنشكرو من هذا المنبر وكنشكرو ماشي تملق، والكل كيعرفني ما كنتملق لحد. نزار البركه رجل التواصل ورجل الاستماع ورجل اللي متأني. حنا مازال عندنا شي شويه ديال لافونس. هو متأني وتيعرف اش كيدير وكيعرف شنو الوضعيه ديال الحزب كل المدن ويعرف كل صغيره وكبيره داخل مدينه فاس. وبالتالي ما يمكن لكمش باي حال من الاحوال انكم تضربوا العمل ديال الامين العام واللجنه التنفيذيه والاخوان اللي كيسهروا على انهم يرفعوا المكانه حزب الاستقلال ويردوه للمكانه ديالو اللي هي مكانه ديال الصداره، مكانه ديال حزب اللي يكون في المستوى واللي يعرفوه المغاربه بانه كان ولا زال وسيبقى باذن الله تعالى حزب الامه وعميد الاحزاب. وبالتالي الله يجازيك بخير السي جواد، حاول ما امكن تخرج من داك القوقعه ديالك. وإلا كنتي ما قادش السي جواد انك انا راك انت صديق ديالي وراك مربينا وفي حومه وحده وما نقدرش انني نقلل الاحترام ديالي عليك، ولكني الا ما كنتيش قاد على هذه المسؤوليه السي جواد وكان عندك شي اكراه ولا كان عندك شي حرج، خلي اللي يتكلف حزب الاستقلال في مدينه فاس. كاين اطور، كاين مناضلين قبل منا، كاين مناضلين في المستوى العالي اللي يمكن لهم يمشيو بحزب الاستقلال للامام، علما انه ما يقع وانا قلتها يؤسف له داخل حزب الاستقلال. وراك كتشوفوا شنو هما الاجتماعات اللي كتدار وكيتصوبوا الاجتماعات بدون صفه بدون برنامج، بدون واحد كيجر لهنا واحد كيجر لهنا واحد كيجري من هنا واحد كيجري من هنا. بطبيعه الحال الناس ما غتثقش فينا، بطبيعه الحال الناس غتسائل شنو عندكم في هذا الشيء، شنو هي شنو الحاجه اللي غتربحوا من هذا الشيء. وبالتالي راه ما يمكنش الناس يشوفوا عباد الله كتجارى هكا وبحال كندابزوا على شي كما كتقال باللغه العربيه شي كعكه. راه المواطن هذا راه 2021 عباد الله، وبغات اللي يوقف معاها، بغات اللي يجري معاها، بغات اللي يسبق معاها، بغات التليفون يبقى مشعول، التليفون اللي يقول لهم الو، يواسيهم، يكون معاهم، يوقف بجنبهم، يشوف لهم المشاكل ديالهم اليوميه اللي على يترها غادي يصوتوا علينا. ولكن باش حنا كنعرفوا ما ندخلوش في الحيثيات، كاينين الناس كيعيطوا في التليفون ما كيجاوبوهمش كاع، ما كيجاوبوهمش، ما تيجاوبوا ما تيلقاوهمش. كيفاش غادي الناس غادي نقنعوهم انهم يجيو نهار ديال التصويت ويوقفوا معنا ويكونوا معنا؟ غادي نقنعوهم بالتغيير، غادي نقنعوهم بالوجوه جديده، نقنعوهم بالوجوه الشابه، نقنعوهم بالوجوه الشابه الغير متهوره. كاين وجوه شابه مساكن عندهم الحماس ديالهم، داك الحماس ديالهم مجهد بزاف، غادي يمكن يلوحهم في شي حاجه. كان انا بالنسبه ليا تنصحهم ان يرصيو شي شويش وبالتاويل، والخير والقادم افضل. بالتاويل، وراه المفتشين هما اللي غادي
يرتكزوا عليكم، المفتشين هما اللي يقلبوا عليكم، المفتشين هما اللي محتاجينكم، الحزب هو اللي محتاجكم. حزب الاستقلال وقع فيه ما وقع، وكانت الشعار هو التغيير، وما يمكنش بأي حال من الأحوال ولن نقبل. عاود شي واحد في الليل يجاوبنا ويقول لنا شكون هو أبلاط باش كيقول لنا نقبل. أبلاط الكاتب الإقليمي للاتحاد العام للشغالين بفاس، وأمثل المناضلين والمناضلات ديال الاتحاد العام للشغالين بفاس، ولله الحمد أكبر قاعدة بمدينة فاس نعتزوا ونفتخروا بها. كنقولوا بأن حزب الاستقلال يحتاج لشبابه، وكان الشعار هو التغيير، ولن نقبل أننا نرجعوا اللور ونرجعوا لواحد الممارسات ديال واحد العهد بائد. هذاك العهد اللي بسلبياته وايجابياته نحترمه، نحترم الايجابي فيه ونحترم السلبي فيه. السلبي فيه حنا قلنا في واحد الفتره وعلى اساسه وقع التغيير، ولكن حنا مع التغيير الان، وما يمكنش شي واحد يجي ويردنا اللور، وامبوسيبل، من المستحيل ومن رابع المستحيلات باذن الله تعالى اننا نخليوه يردنا اللور. ما غنرجعوش اللور بجد الله. وجوابا على سؤال كان تطرح الاستاذ الازامي رئيس المجلس ملي قالوا له عوده شباط، قال لهم مزيانه في صالحنا، حنا ما غنخليوهاش تكون في صالحك، كون على يقين باننا ما غنخليوهاش تكون في صالحك. حنا عوده شباط مرحبا، سي شباط مرحبا به، كان رئيس مجلس بلدي، كان عمده، كان سيدي امين عام، كان في النقابه، نحترم نضالاته، نحترم طريقه، نحترم كل الخطوات اللي قام بها، واعتبره دائما ومره اخرى اكررها احسن رئيس داس مجلس بلدي ديال مدينه فاس، ولكني اختلف معه كثيرا مجموعه النقاط، ودوك النقاط هي اللي ما نخليوش انه يرجع يعاودها لنا، وداك ما نخليوش انه يكونوا احزاب اخرى يديروا مطيه باش ينقزوا على حزب الاستقلال. حنا ومجموعه المناضلين في الاتحاد العام وفي حزب الاستقلال من اطر، من كفاءات، من اناس عندهم غيره على حزب الاستقلال، ما غيخليوش انه يكون العبث داخل حزب الاستقلال. العبث ما يمكنلوش يكون داخل في مدينه فاس داخل حزب الاستقلال. هذا العبث اللي كاين دابا غادي نتصداو له، وابتداء من يومه سنتصدى لهذا العبث، سنتصدى للعبث والخروج على القانون ديال الحزب، والخروج على التنظيمات اللي تدارت الحزب، والخروج على السكه اللي رسمها الاخ الامين العام لحزب الاستقلال الدكتور نزار البركه بمعيه اللجنه التنفيذيه، اللي كل يوم وكل نهار كيحاولوا ما امكن انهم يسدوا مجموعه الهفوات ومجموعه الاخطاء اللي وقعت في واحد الفتره معينه. وبالتالي نحن معهم وسنبقى معهم وسنبقى بجانبهم سندا ودعما لا مشروطين باش حزب الاستقلال يبقى في المكانه ديالو ويرجع للمكانه ديالو المعتاده ويرجع للصداره والتالق والاغلبيه. ولن نترك لرئيس المجلس البلدي او غيره انه يقول بانه عودة ديال شباط ستكون في صالحه، ونبشره إن شاء الله بأن عودة شباط ستكون واحد نقطة تحول اللي أنا كنتمنى أن السي شباط ياخذها من عندي ويلتقطها من عندي. نقطة تحول أن السي شباط يكون واحد الإنسان اللي يلجؤوا له جميع المناضلين والمناضلات في حالة إذا كان شي خلل في العلاقه بيناتهم، او في حاله اذا كان شي امر اختلاف وليس خلاف، يكون شي اختلاف ويكون هو المرجع ديال المناضلين ومناضلات حزب الاستقلال في مدينه فاس. المرجع يعني انسان دوز مجموعه المناصب، هذيك المناصب كنظن بان سي لو بلافون وصل لاخر ما يمكن يتمناه شي واحد لا في النقابه ولا في الحزب. وبالتالي كان او نتمنى ان يكون الاخ قدوم ديال الاخ حميد شباط والمكانه ديالو تجعلوا انه يكون واحد الانسان اللي يجمع الشمل ديال حزب الاستقلال في مدينه فاس، يلم الشمل. ولكني لا نقبل انه يجي ويعود بنفس الطريقه ويبدا يفرق ما بين هذا وذاك
وما بين هذه الفئه وهذه الفئه، ويفرق ما بين هذا واش كيعرف ابلاط ولا هذا واش كيعرف فلان، وينوض ويقاد مازال ويهضر مع ناس اخرين ويقول لهم ديروا لوائح في بلايص اخرين. راه ابشر واقول لجميع المناضلين والمناضلات ديال حزب الاستقلال انه لا احد هادو قرارات ديال حزب الاستقلال، هادو قرارات ديال الاخ نزار الامين العام، هادو قرارات ديال اللجنه التنفيذيه. لا احد له الصلاحيه في اعطاء التزكيه داخل المدن الكبرى الا للامين العام واللجنه التي معه. وبالتالي تا واحد ما يقول لشي واحد راه غنعطيك التزكيه. الحمد لله اللي لعبت انتهى، الحمد لله اللي القياده كتحاول ما امكن انها تقص الاجنحه ديال الفاسدين والمفسدين داخل الحزب وداخل النقابه كذلك. وبالتالي ما كاينش شي واحد يتزايد على شي واحد اخر، ما كاينش شي واحد يتزايد على المناضلين والمناضلات، ما كاينش شي واحد يتزايد على شي واحد ويقول له راه غنعطيك التزكيه ولا غندير لك ولا غنفعل لك ولا غنترك لك. التزكيه ستعطى ان شاء الله بطريقه شفافه، بطريقه ديال الشفافيه والديمقراطيه، وستعطى من طرف القياده ديال حزب الاستقلال. وانتهى العبث وانتهى هذا القوس. نرجع لانه كنشوف مجموعه ديال الاخوان تيعلقوا عاود على الصابو وعلى الا كنت كنشد 200 درهم ما غنكونش كنشد بحال هادو اللي تيشدوا دابا. غنكون هاني. شو راه ما كنحشموش، ما عندنا شي حاجه علاش نحشمو، ما كايناش. علاش حنا غنحشمو؟ الا سدينا فمنا عاد نحشمو. حنا واقفين وتنهضروا والله تكتب اللي كتبتي وتصيفط اللي صيفطتي، واقف لكم في الحلق وغنبقى واقف لكم الحلق حتى نموتوا الا كتب سيدي ربي باذن الله تعالى. وحنا عارفين ان الاعمار بيد الله. واش حنا الصابو؟ سالوا الاخوان هنا على الباركينغات. السؤال انا نطرحه لرئيس المجلس البلدي. الاخوان المواطن الفاسي واش غادي يبدا يخلص من اجل ركن السياره او من اجل حراسه السياره؟ هذا سؤال في شقين. واش من اجل ركن السياره او من اجل حراسه السياره؟ الا كانت السياره ما غاديش تحرس، المواطن علاش غيخلص؟ واش غيخلص على الباركينغ اوطون كو باركينغ انه كيستغل الملك العمومي مؤقت، او علاش غيخلص؟ هذا سؤال للناس اللي كيسيروا الجماعه. كلام واحد اخر هو انه هاد الناس اللي دابا حاليا خصو يسجل السياره ديالو، خصو ياخذ البطاقه وياخذ التعبئه وكذا ويتصل. واش الاتصال الهاتفي مثلا داك الاتصال 0522 واش بالمقابل ولا بالمجان؟ لان راه كارثه الا كنعاود بالمقابل، لان غنرجعوا كنخلصوا في التليفون، نرجعوا كنخلصوا على الطوموبيل، نرجعوا كنخلصوا، غيبقى غير الهوا ما كنخلصوش عليه. وإلا كنا كنخلصوا على الباركينغ ركن السياره كنظن بان ضريبه السيارات راه كتهم انه طرقات ومجموعه هاد الامور. انا كنظن بانه الامر اللي كيتعلق بلي باركينغ تكلمت عليه ما فيه الكفايه، ونتكلم على ما يهمني وما يهم المناضلين والمناضلات ديال الاتحاد العام واللي كيتسائلوا واللي يعني لحد الان انا صافي رجعت محرج. مجموعه الاجوبه ما كنلقاهاش. واش حزب الاستقلال حاضر في مدينه فاس او غائب؟ واش حزب الاستقلال قادر انه يزيد بنا للقدام لانه حزب ديالنا ولاننا حنا نفتخر ونعتز ولنا كل الفخر اننا نكونوا كنتسبوا له؟ وراه بغينا نكونوا في الساحه، راه بغينا حزب الاستقلال يكون حاضر وبقوه داخل الساحه الفاسيه. الناس تتطلع لحزب الاستقلال، تتطلع للطفره ديال حزب الاستقلال. حزب الاستقلال بغيناه يرجع للمكانه ديالو، حزب الاستقلال بغيناه يوصل للقلوب ديال الفاسيين ويقول لهم سمحوا لنا على واحد الفتره معينه. هذيك الفتره راه كانت بالسلبيات ديالها وكانت بالايجابيات ديالها، ولكن بويسكو او بما انكم اعتبرتوا بان السلبيات ديالها غطات على الايجابيات، فكنتمنى انه احنا كحزب، راه حزب ماشي شخص، ولا تحملنا او لا تحملوننا ما لا طاقه لنا به على واحد الشخص معين.
راه حزب، راه مجموعه الاشخاص، راه كاين اساتذه، مهندسين، اطور، تنظيمات موازيه، شباب في المستوى العالي اللي كاينين ويقدروا يديو هذه المسيره، ويقدروا يسوقوا هذا القطار ويوصلوا حزب الاستقلال كما قلنا للمكانه ديالو اللي كيعرفها جميع المغاربه، واللي كيفتخروا بها جميع المغاربه، واللي كانوا كيعرفوا غير جوج ديال الحوايج. حزب الاستقلال، حزب الاستقلال هو اللي كاين. شي واحد قال لي الدكار ما عمرنا كنا عطالين لا عليك ولا على غيرك. سوسي الحمد لله برزقي ومغربي وافتخر، ما عطال لا عليك لا على غيرك، لا بال100 درهم ولا 200 درهم، وغنوقف لك في الحق. انت زريعت صحاب اللحي، انا كنجاوبك، ما كاينش اشكال، اللي هضرتي عليه نجاوبك. وغيقول لي شي واحد انت مسؤول ما تطيحش للمستوى، نرجعوا للمقوله نطيح لعندك ونطلع لبلاصتي، وبالتالي غنمرضك، غتبقى ديما مريض. انا ولا غنخرج لكم ديما بنجم، لان حنا واحد الشهور قلنا خدامين في النقابه ديالنا وتنقوموا بالواجب ديالنا وتندافعوا على عباد الله وكذا. معلوم ما نجاوبش، لا ما نقولوش الوسخ، لانه الا غادي نوصل لمستوى انني نطيح المستوى انني نطيح الهضره ما نقدرش. لا، عندي ناس كنحترمهم هنا، وناس تبارك الله اللي في المستوى العالي، واللي الخطاب ديالي راهم عارفين علاش وعارفين السبب ديالو وشنو. كنظن بانه الاتحاد العام كان خدام، وكان لمده سنوات كنا كنصوبوا واحد التنظيم مبني على اسس، مبني على الشفافيه، مبني على اشراك الجميع في القرار. وكان عندي واحد الامل انني ندير مكتب نقابي في مدينه فاس فيه القلب على القلب، والحمد لله هادشي اللي كنلمسوه واللي لمسناه واللي مازال كنلمسوه هو انه جميع مناضلين ديال الاتحاد العام جسد واحد. الا قصتي واحد اخر غيجي لك، وإلا ضريتي شي واحد اخر غيجي لك. وبالتالي بنينا واحد النواة صلبه، ولكن ما بنيناهاش على الولاء او بنيناها على تبعيه، بنيناها على المعقول، وبنيناها على امور ديال اننا كنكونوا دائما حاضرين وبجانب الشغيله في كل الملفات ديالها وفي كل المشاكل ديالها، سواء اليوميه سواء الاسبوعيه سواء المشاكل اللي كتجي يعني على غفله ومستعجله. وبالتالي دائما الناس الحمد لله كتلقانا بجانبها. كنت كنقول بانه غادي نشوفوا ان شاء الله ما بعد كورونا، ما شفناش قبل، ونشوفوا ما بعد كورونا ان حزب الاستقلال يتحرك، وان السيد المفتش يحاول ما امكن انه يبان في الساحه او يخلي الفرصه للاخوان يبانوا. ولكني كنظن بانه الامور يعني فوق الطاقه ديالو، على ما اظن بانها فوق الطاقه ديالو. وبالتالي كنتمنى بانه هذا المشكل يتحل، ويتحل مستعجلا، لانه ما بقى والو الاستحقاقات الانتخابيه. والاستحقاقات الانتخابيه مما كيبقى لا والو، كيخص الناس نقولوا لهم فين كنا، ولا كنتيو مخبعين ولا شنو، ولا تنساينوا على ما يمشيو هاد الناس عاد نجيو ولا شنو. خصكم تقنعوا الناس، خصنا نقنعوا عباد الله. وحنا ما كنظنش بان عندنا وجه مقصدر يعني نمشيو عند الناس ونقول لهم صوتوا علينا غير هكا، او صوتوا على الناس ديالنا بلا ما نقول لهم شنو داروا. كنا كنخدموا في كورونا وقبل من كورونا، وفي جميع المحطات، وفي جميع ما يتعلق بالمحطات الوطنيه والمحطات المحليه، وكنا دائما وابدا بجانب المناضلين والمناضلات، وكنا بجانب المواطن الفاسي، وخاصة في جائحة كورونا. ونفتخر ونعتز أننا النقابة الوحيدة داخل مدينة فاس، إن لم نقل في المغرب، اللي كانت بجانب المواطنين في إطار سواء توزيع ديال المعونات أو توزيع ديال الكمامات أو توزيع بالواقيات أو توزيع أو التعقيم أو مجموعة ديال الأمور الحمد لله اللي درناها ونعتزوا ونفتخروا بها. وكانت كلها الحمد لله من المساهمات ديال الاخوان داخل الاتحاد العام،
بكل الفئات ديالهم، بكل القطاعات ديالهم، من الاجير اللي كيقبض واحد المبلغ زاهد، المهندس ولا المسؤول ولا الاطار اللي كيشد واحد الاجره محترمه. وبالتالي الحمد لله ما كانش داك الشيء غير من ديال ابلهاد، وانما كان ديال الاتحاد العام للشغالين بفاس. ولا ننسى كذلك التوجيهات ديال الاخ الكاتب العام لنقابه الاتحاد العام للشغالين الاخ نعم ميرا، اللي كنا له دائما والان ودائما ان شاء الله على اتصال معاه، كناخذوا التوجيهات، كناخذوا مجموعه ديال الامور اللي تفيدنا في المسار ديالنا سواء النقابي او الحزبي. لا ننسى مره اخرى انه المشكل بدا في حزب الاستقلال في تكوين واعاده هيكله مجموعه ديال الفروع، مجموعه ديال الدوائر، مجموعه ديال الفروع اللي تصوبت بطريقه غير قانونيه. اقولها مره اخرى، وملي كنقول مجموعه انا ما تنعممش، وانما تنهضر على بعض المكاتب. وبالتالي خلقت مجموعه ديال الحزازات مع مجموعه ديال المناضلين والمناضلات. داك المناضلين كاين فيهم اللي بقى، كاين اللي مشى، كاين اللي كذا. ما بغيناش حنا هاد الامر ياثر على المناضلين، ما بغيناش هذا الامر ياثر على محبي ومتعاطفي ومنتسبي حزب الاستقلال. بغينا هذا الامر يوقف وتوقف هذه المهزله، ونكملوا المسار ديالنا ونبانوا عند المواطن، ويبانوا الاخوان المسؤولين عن الحزب والمناضلين والمناضلات ينوضوا يتحركوا، وما يخليوش الساحه خاويه لمن هب ودب، وما يخليوش الساحه لاي واحد قال انا راني غندير السياسه. السياسه الكل كيعرف الا ما درتيش السياسه راه غادي تدار عليك. وبالتالي نتمنى ان المناضلين والمناضلات من الشباب كذلك انهم ينخرطوا ويدخلوا في اللوائح ويتسجلوا في اللوائح الان، ويديروا يد في يد ويزيدوا يدخلوا التنظيمات ديال الحزب. حزب الاستقلال الباب ديالو مفتوح امام الجميع. الله يعلم شنو كيدوز الامين العام ديال تمارا وديال المشاكل ديال انه ديال الحزب باش يكون الحزب ان شاء الله في الانتخابات والاستحقاقات ديال 2021 في المستوى العالي. لا ننسى كذلك في اطار اننا كنتكلموا على مدينه فاس وعلى الحزب، لا ننسى انني نشكر جميع مناضلي ومناضلات الاتحاد العام، مناضلات ومناضلي الاتحاد العام اللي كانوا دائما سد منيع امام مجموعه ديال الضربات اللي كانت كتجينا سواء من السابقون او من مجموعه ديال الناس اللي موالين. راك عارف سميتو المريدي الفقيه اللي حنا كنا مرارا وتكرارا كنوقفوا ضدهم، ماشي وقفوا ضدهم كاشخاص، وانما كننتقدوا مجموعه ديال القرارات، مجموعه ديال الامور اللي كانت عبثيه اعتباطيه عشوائيه كتمس المواطن وكتمس. انا نسال سؤال رئيس مجلس البلدي، واش تزادت غير طوبيه في مدينه فاس من نهار طلعتي الى يومنا هذا؟ هذا سؤال يبقى للمستقبل ان شاء الله. وواخا ما كنتش بغيت ندخل في هذه التفاصيل لانه انا هضرت على المشكل ديال الباركينغ، لان مشكل ديال الباركينغ كاين اخوان ديال هادو ديال لي باركينغ من العمال والمستخدمين اللي لجؤوا لينا كنقابه ولجؤوا لينا كنقابه باش ندافعوا على حقهم، وما نقدرش بانه باي حال من الاحوال اننا نسكتوا، لانه المشكل مشكل كبير، المشكل كيقيس واحد الفئه واحد الشريحه كبيره ديال الناس الضعفاء. وبالتالي غادي نكونوا مرغمين اننا سنقف بالمرصاد لهذا المشروع، وغادي نقولوا لا لصفقه الباركينغ، لا لصفقه اللي تمس جيوب المواطنين، لا لصفقه دون مستوى مدينه فاس، لا لصفقه لا تساير المستوى الاقتصادي، المستوى المعيشي، وكذلك لا تساير مستوى ديال المواطن الفاسي الان، لان المستوى ديال المواطن الفاسي الان في الحضيض كلشي كيعرفها، اللي دهايبي راه دار فايت، واللي في شي حمام مسكين راه كيسعى، واللي في شي حفلات راه جمع عطوه. كاين مجموعه د القطاعات الله بوحدو اللي عالم بها، عاد زيد راه جائحه مازال ما مشاتش. واش نزيدوا
الخل على الخل نزيدو نكملو على المواطن، ولا نعطيو للمواطن شي متنفس يقول يمكن يلقى شي حاجه فين يتحرك، لا نزيدوه حنا عاوتاني سمارت فون ونزيدوه يعيط للدار البيضاء ونزيدوه يعيط، يعني نزيدو نكملو عليه. وبالتالي غادي نرجع لواحد الشعار كنت دائما كنبغي نقولو في الوقفات وكيعرفوه المناضلين والمناضلات، وراه يرددوه معايا: بفضلك مولانا جود علينا، تهلاك من طاغى وتجبر علينا. هادشي لان ما كاينش اكثر من هذا، ما عندناش شي حاجه اخرى من غير الدعاء. واخدين الاغلبيه واخدين كل شيء واخدين المسائل كامله، ولكني الغالب الله. نتمنى من الله ان الغمه تهز على مدينه فاس وعلى المغرب كامل باذن الله تعالى، ونتمنى من الله ان الحزب الاستقلال يرجع للمكانه ديالو المعلومه داخل مدينه فاس، ونتمنى من الله كذلك ان الاخ جواد حمدون مفتش حزب الاستقلال توصلوا الرساله، ونتمنى من الله ان الاخ حميد شابط كذلك توصلوا الرساله اللي حنا قلناها. تحيه نضاليه، وعاش الاتحاد العام للشغالين بالمغرب، وعاشت الطبقه الشغيله، وهنيئا لنا بمناضلين ومناضلاتنا داخل الحزب وداخل النقابه، وهنيئا لنا بكاتبنا العام الاخ نعم ميرا، واميننا العام لحزب الاستقلال حزب الامه الاخ الدكتور نزار بركه. وتحيه نضاليه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.